وكفى بالله حسيبا. وكان الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله. ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم بارك الله في عمرك. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب ما شاء الله ما شاء الله. إن كل نفس لما عليها بسم فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. ما شاء الله. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والسماء ذات الرجع والأرض
بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد قل هو صدق الله